تانية. تاني انت بس بتابع فريق بس عشان ما يبقاش ايه ميزت ان انا هقول كل حاجة، بس معلش ايه استنى بس عشان ما حدش يقول لك انت غششت مجموعة وسبت مجموعة. ايه وحش الوحوش؟ مال الوحش التاني فين؟ ما شاء الله، ما انا قلت لك الطلبة اللي مش جيولوجيا هم اللي هيتمتعوا اكتر لان هم اللي هيشوفوا المناظر بتاع سالوجا وغزال واللي هي كان الاول الشلال الاول اهي دي شايفينها هي بقى هنا. ما انا ده انا فيديو يا ريس، وحش الوحوش لازم ياخد فيديو ما ينفعش معاه صوره. ايوه كده استاذ امون، اصل فيديو الخلفيه دي صراحه رائعه يعني. شفت بقى انا قلت بتوع اللي هم مشجعين هم اللي استمتعوا اكتر. هنا بص جزيره الشلال الاول اهي سلوكه وغزال هناك دي اللي كنا فيها بقى اول يوم. شوف شوف انت بقى من فوق دلوقتي. والله امبارح جيت بالصدفه كده امبارح. ايوه ما انا طلعت انا اول مره اجي هنا اصلا. انا امبارح هم نزلوا القريه انا قلت اطلع اصل الجيولوجي لازم يشوف لازم يشوف اي اجابه لازم يطلع اخر هو ما بيقوليش حاجه بس لازم اطلع. فانا طلعت ولا